يا ماما يلا اغسلي السويت شيرت يلا عشان اروح النادي. يا حبيبي بلاش تروحي النادي النهارده. ليه بلاش. يا ماما؟ ما عشان نفطر سوا. انت هتروحي النادي هتيجي زي امبارح برضو؟ اه ينفع يعني يا محمد؟ يا ماما مش هتأخر النهارده. ستك هتيجي تفطر معانا النهارده عادي. ماشي مش هتأخر النهارده. يلا يا ماما. روح بأي حاجة. ايه يا محمد؟ يا بابا راح فين؟ روح النادي. عايز يروح النادي بقول له افطر معانا النهارده عشان امي جايه. عايز ما ينزل ويجي على الفطار. ما بيجيش على الفطار ده امبارح ده اصلا الساعه 8 لا ونص. والله هاجي على الفطار النهارده. تعالى على الفطار يا محمد ماشي؟ ماشي. ماشي. انت عايز ايه دلوقتي؟ 5 جنيه. ايه ده يا عبدو اللي في ايدك ده؟ ايه؟ ايه اللي في ايدك؟ مش الورق. فاهمه انا لسه هقرا بسرعه بس عشان بعمل الاكل. ورق. ورق ايه؟ ايه ده يا بابا؟ تعالى تعالى. ورق اخوك مش فاهم بتاع احمد؟ اه ورق ايه طيب هو تعبان او في حاجه ولا ايه؟ كل حاجه بقت بتاعي. لحظه كده يعني ايه كل حاجه بقت بتاعك؟ هنجيب كل اللي نفسنا فيه. البيت، العربيه، المصنع اللي عايزين نفتحه. هو انت عملت اللي في دماغك برضو؟ ده احنا في شهر رمضان اتقي الله. ده احنا في شهر رمضان. هان عليك تعمل كده في اخوك؟ قلت لك مره واثنين وثلاثه وعشرة لا وبلاش وحرام عليك وربنا ما بيضيعش حرام عليا. حقه عند ربنا. ليه كده يا بابا؟ بطل يا بابا انت. يعني ايه بطل كده بيقول لك الحق؟ هو ايه اللي بطل؟ عملت كده ليه؟ وكل ده يروح لمين في الاخر؟ يعني ايه كل ده هيروح لمين لما ربنا يرزقه ببنت الحلال ومراته هي اللي تورث فيه؟ انت مالك؟ بصمته صح؟ بصمته. انت بصمته؟ اه وكمان جايب شهادة الميلاد بتاعه؟ ده انت ما سبتلوش حاجة بقى. ما شاء الله. بصمته. لا بتفهم وبتلعبها صح. كل ده يروح لمين يعني؟ وربنا ومين اللي هتتجوز واحد معاق؟ مش هيسيب. معاق مش معاق انت مالك؟ باصص في رزق اخوك ليه؟ ربنا رزقه وربنا كرمه ومعاه قبل ما يعمل الحادثه وقبل ما يبقى معاق وعاجز كان ما شاء الله عنده اراضي وعنده حاجات كتير حلوه وعربيات. باصص في رزقه ليه؟ انت قلت هو دلوقتي بقى عاجز ومعاق. شقاه وتعب وهو انت تاخده ليه؟ هان عليك وانت بتبصمه كده؟ هان عليك؟ واحدة غريبة تيجي تاخد كل حاجة دي ليه؟ منك لله. وعايز نشتري بيت؟ لو آه. افضل ساكنه العمر كله مش هشتري بيت ولا شقه بفلوس حرام. انت مالك في ايه؟ يعني ايه مالي؟ ما خلاص الحاجة بقت بتاعتنا ايه؟ يعني ايه بقى بتاعتنا؟ اقسم بعز الجلال الله يحرم عليا جنيه جاي من عند اخوك. حرام عليك. مالك في ايه؟ حرام انت عليك قلبت اللي مرة انت واحدة عملته. ليه؟ مش عملت حاجة فيها اسمها السفيرة مالك. عزيزة ولا الشيخة عزيزة؟ اطلع يا محمد. اطلع عشان اتكلم مع ابوك لوحدي. اطلع. مالك في ايه؟ يعني ايه مالك؟ منظرك ايه قدام ابنك بعد ما سمع كل اللي حصل ده؟ منظرك ايه؟ انت كده حرامي. والله العظيم حرامي. بلاش الكلمة دي. اه. بلاش. طيب ما انتش واخد الورق ده. ايدك. ايدك والورق. ايدك الورق ده هيرجع مكانه وهيتقطع. ما تخليش احلف عليكي يكون اخر ليلة ليك في البيت ده النهاردة. احلف براحتك اللي انت عايزه. بس اللي بيسكت على الحق شيطان اخرس. ان انا عرفت حاجه زي كده وسكت هبقى انا مشاركه معاك في اللي انت بتعمله. اعمل لك ايه؟ اجيب لكم منين؟ ما كل حاجة دي هتروح على الارض. وتسرق. هو معاق.